اليوم فيديو جديد. اول حاجه ديروا تابوناو وديروا لايك كومنتير، ما كتابوناوش بزاف. اليوم بي ام دبليو ام 2 فهاد لا كونفيغوراسيون اونيك كاميليون. هذا كوفرينغ تبارك الله، شو شحال واعره. الوغ خصكم تعرفوا كي كتشوفوا دابا لا ام 2 بازي على لا سيري دو كوبي، لا فيرسيون سبورتيف هادي موتور سبورت بروبولسيون. ملي خرجات كاينين غير 4 د لي كولور في الطوموبيل، بيض كحل زرق وغري. هادي نورمالمون راه غريز، غنوريكم لا كولور ديالها من بعد. مولا هذا لو كوفرينغ بلي جونط كحلين. الوغ غنبداو بالقدام. لو ريغار اغريسيف. عندنا هنايا ان بارشوك عريض بزاف، فيه لي زونطري دير كيبردوا لو موتور. هنايا هاد الدخلات ايروديناميك، لي فو فول ليد، هاد لي زاريكو كيسميوهم بي ام بالكحل. يشوفوا الكوفرينغ حتى لداخل، هاد لي ديتاي مزيانين. لو لوغو بي ام دبليو. يشوفوا اللون كيتبدل على حسب منين كتشوف، على حسب لونغل. كاين الخضر، كاين الزرق، كاين الموف اللي جا زوين مع هاد الباربريز بولاريزي. في الجنب هاد لي جونط 19 بوس تا هما كحلين. لو لوغو ام، لي زيتريي زرقين. هنايا هاد لابارتي ما كتكونش في لي سيري دو نورمال، فيك بحال اونتري دير في لو لوغو ام. نشوفوا هاد لي ميروار هنايا ديما بحال هكا في لي فيرسيون موتور سبورت ديال بي ام دبليو. شادو لاين، لي ديتاي كاملين كحلين. توفرون، شوفوا اللون كيتبدل. لي طوموبيله بروبولسيون كتجري بالرويد لورانيين. شوفوا شحال عريضه هاد لا ام 2 على لا سيري 2 العاديه. شوفوا هاد لابارتي كتبان لكم من اللور. تبارك الله الطوموبيله كتسطيني. الوغ اللور بارشوك ام، هاد لي سورتي ديشابمون اكرابوفيتش، ديفوزور هنايا بالكحل. نشوفوا واحد لو ديتاي زوين. لو سيلونسيو موتور سبورت. هاد لو بيكي هاد لا بتيت ليفر ايروديناميك كتسمى عند بي ام بالكحل. هاد لو كوفرينغ تبارك الله واعر. تبارك الله على هاد الناس اللي صوبوا هاد كوفرينغ. غنوريكم دابا الموتور ديال الطوموبيل. هاد لا ام 2 فيها 6 سيلندر اون لين، سبيسياليتي ديال بي ام دبليو. توربو 3 لتر فيه 370 شوفو. الوغ هاد لو موتور سميتو ان 55. خداتو موتور سبورت وعاود صوباتو باش يولي ام ديال بصح. هنايا لي رونفورسمون تبارك الله. هذا ستاج 1. غنقول لكم دابا في لو تور شحال فيه. الداخل ديال هاد لا ام 2 بحال سيري 2 نورمال. الوغ ملي كتشري هاد لا ام 2 خاص تعرف ان كاين انتيريور واحد هو كحل بلي سور بيكور زرقين. الوغ غنبداو هنايا بالباب. عندنا هنايا بحال الكوير الكانتارا، لي سور بيكور زرقين. هنايا بحال الكربون تريسي مات. هاد لي سياج سيغلي ام كحلين بلي سور بيكور زرقين. شوفوا تبارك الله هاد لو فولون اللي دار بروبريتير فول كربون الكانتارا، فيه لو لوغو ام ولي كولور ديال ام زرق واحمر. لي سوي دو بورت هنايا ام غير كطلع. الداخل ديال لا ام 2 بحال ديال لي سيري 2 عاديين. الوغ كوبي، دونك البلاصه كاينين غير جوج بلايص اللور شويه مزاحمين. هنايا عندنا هاد لو فولون تبارك الله زوين. نورمالمون ما كيكونش بحال هكا، كيكون غير بالكوير عادي. لي باليت ملتي فونكسيون. الكونتور انالوج واصل حتى ل 300 كيلومتر في الساعه. الوغ ملي كتبرك على ستار كيشعل هاد لو سيستيم ملتي ميديا. هنايا باش مزيان عندنا هاد ليكرون كبير، نورمالمون كيكون صغير. هنا باش كتحكم بهاد ليكرون بهاد لا بتيت موليت. كاين كلشي، كاين لي مود دو كوندويت، كاين لي ريغلاج، كاين لي ستاتيو، كاين لا كليم، لا راديو، لا كليم بيزون. كل واحد لا كليم ديالو. الوغ هاد الانتيريور بدا كيبان فيه الوقت شويه قدام. لي بوطون ما بقاوش بزاف، كلشي ولا ايكران، ليكليراج دامبيونس. هاد لا كونسول سنترال كامله اون كربون تريسي. لا موليت باش كتحكم بالايكران. هنايا لي راكورسي. هاد لا بواط ديكاجي دوبل امبرياج فيها 7 رابور. هنا لي مود دو كوندويت كونفور سبور الا بغيتي جوج مرات سبور بلوس. هذا ديال لو اس بي. الوغ لو اس بي ملي كديزاكتيفي لو اس بي هنا فين الطوموبيله كتبدا تزلق، ما كيبقاوش لي زيد على كوندويت. ما كتعاونكش الطوموبيله الا مشات تهربات ما كتشدكش، صافي حيت كلشي ديكونيكتي. هنايا ان تو اوفرون اي جوج بلايص
اللور حيتاش كوبي دونك فيه غير جوج بلايص وشويه مزيرين غير كديماري. مرحبا بكم في لا ام 2 نورمال. هادي ماشي كومبيتيسيون ولكن ستاج 1 تبارك الله كتفرى لي مزيان. الوغ اول حاجه الجلسه في هاد لا ام 2 دابا تاكسيتيت صافي. الجلسه في هاد لا ام 2 هابطه بحال لي بي ام ديما. جلسه سبورتيف. هاد لو فولون تبارك الله واعر. الطوموبيله كتحس بها لاصقه في الارض شاده غير كتكسيري. ميمكنش ما تكسيريش بهاد الطوموبيل. الحاجه الزوينه في هاد لا ام 2 سي كو بي ام دبليو رجعت لداكشي اللي كانت دير شحال هادي. سي طوموبيله صغيره اي موتور بويسون 370 شوفو في طوموبيله بحال هكا كاباري صغير. 6 سيلندر اون لين سبيسياليتي ديال بي ام كيف ديما. ان توربو 3 لتر ان 55 لي بوريست اللي كيعرفوا بي ام بزاف. فيه 370 شوفو 500 نيوتن متر دو كوبل. هذا ستاج 1 فيه 410 شوفو بحال ام 2 كومبيتيسيون. 0 à 100 كيديرها في 4 سكوند 3. 270 كيلومتر اور 1500 كيلو. طوموبيله خفيفه كطير. اي دابا غندير لكم واحد لاكسيليراسيون. تبارك الله كتخطف هذيك بروبولسيون. Et هاد لا بواط اوتوماتيك كدوز دغيا. سي اون بواط اوتوماتيك دوبل امبرياج ديكاجي معروفه عند بي ام دبليو. فيها 7 رابور باساج كيدوز دغيا اي داون شيفت. كتسلقا كتهرب. بلاتي غنديرو مود سبور. هنا في الدودان اون مود كونفور. الطوموبيله كوميم قاصحه هابطه بزاف فيها 19 بوس. هنا عندنا بزاف ديال لي مود دو كوندويت. كاين كونفور هو لو مود عادي اكيليبري فين كتسوق كل نهار. سبور الطوموبيله شويه بلو سبورتيف. لي دور مينوت كيطلعوا ولكن لو اس بي كيبقى اكتيفي. Et le mode sport plus هنا لو اس بي كيعطيك لا مارش c'est à dire الطوموبيله ما كتشدكش. دو كونكورونت برينسيبال كتعرفوهم كاملين. ار اس 3 ا 45 كاين 4 سيلندر 5 سيلندر. اي بي ام في هاد لا غام خرجت لهم 6 سيلندر بروبولسيون. الاخرين كاملين 4 موتريس. قول لي نتوما شنو كيعجبكم في هاد ثلاثه. الوغ الثمن ديال هاد لا ام 2 هاد لا بتيت بوم الطوموبيل كطير. اوكازيون حيت الطوموبيله مابقاش كتخرج. حتى لا ام 2 كومبيتيسيون مابقاش كتخرج. اكثر من 50 مليون على حسب ليتا. بون الا كانت ضاربه لي كيلومتر بزاف تقدر تاخذ اقل من 50. امبوسيبل الطوموبيله تشد في الطريق. وهاد لي روتور مولا هذا لا ستاج 1 الطوموبيله تسرحات. فوالا زوين. جيسبيغ تكونوا كتسمعوا هاد الصوت هذا.
ميمكنش الطوموبيله صابونه et ما كتكونسوميش بزاف. الوغ لا كونسوماسيون تقريبا 9 لتر 100 en mode confort. ملي كتكسيري راكم عارفين سبور بلوس ما خاصكش تبقى تحسب لا كونسوماسيون حيتاش كتكونسومي بزاف. قولوا لي كي جاتكم هاد لا ام 2 واش كتجبد ولا ما تجبدش، كي جاكم السويت تبارك الله عجبتني بزاف. ما تنساوش تابوناو وديروا لايك كومونتير، نقول لكم ا تري بيانتو ان شاء الله.